Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, la réussite mathématique de la sixième année d'enseignement primaire. Donc aujourd'hui nous avons la première leçon, millions et milliards, lecture, écriture, décomposition, comparaison, rangement et encadrement, dans la page 14. Donc on passe à la page 14. Donc l'exercice numéro 9. Donc, complète avec le signe inférieur, égal ou supérieur. Donc غادي يعني غنملئوا بهاد الرموز. إذا كان هذا أكبر من هذا نديرو أكبر، كان أصغر أو تساوي. دونك هنايا هادو سو لي نومبر يعني ما يسمى بالأعداد الكبيرة. Donc هنايا première des choses pour comparer deux nombres من هاد النوع. donc on compare le nombre de classes. شحال عندنا هنا لي كلاس؟ عندنا 1 2 3 4 1 2 3 4. donc هاد لي نومبر تقادوا على مستوى لي كلاس. donc غادي نبداو بلي كلاس لي بلو غران كلاس. donc عندنا غنقارنوا لي مليار. donc هذا عندنا 1 مليار وهنا 1 مليار. donc هاد لي دو نومبر ils sont égaux au niveau ديال لا كلاس مليار. غادي نديرو لا comparaison au niveau ديال لا كلاس مليون. donc ils sont la même chose. عندنا هاد لا كلاس est égal à هاد لا كلاس. donc غادي ندوزو لا كلاس suivante. donc 462 624. donc هنايا غادي نحسمو المقارنة. هنا هاد 424 est supérieur à 462, c'est-à-dire que هاد le nombre est supérieur à هاد le nombre. sans tenir compte الباقي، بلا ما نشوف لي زونيتي شنو فيهم. دونك كتحسم المقارنة هنا. لو انني هنايا قارنتهم وجاو تحسمت المقارنة كاع ما نشوف هاد الشيء اللي بقى. دونك غندوزو لا دوزيام كومباريزون، ندوزو المقارنة الأخرى. دونك عندنا شحال عندنا هنا د لي كلاس 1 2 3 1 2 3. إذا غنبداو بلا كلاس ديال لي مليون. دونك هنايا عندنا 35 مليون وهنا 40 مليون. 40 est supérieur à 35, c'est-à-dire هاد لو نومبر est supérieur à هاد لو نومبر. هنايا عندنا اون كومباريزون. هاد لو نومبر هذا غادي نرجعوه كوم هذا. دونك غادي نحاولوا نكتبوه كتابة باش تصلح لينا المقارنة. دونك غادي نكتبوه. دونك هنايا دونك 36000. دونك كتعني هادي 36 فوا 10000 كتعني 36000. 36000 9 fois 100 c'est-à-dire 900. إذا شحال عندنا د لي كلاس؟ عندنا هنا دو كلاس، عندنا هنا دو كلاس. إذا غنقارنوا لي كلاس ديال لي ميليي. غنقارنوا لا كلاس ديال الآلاف. عندنا هنا 360 هنا 36. شكون كبير؟ بيان سور 360 c'est-à-dire que هاد لو نومبر est supérieur que هاد لو نومبر. هنا بحال على مستوى لينيتي سامي تيغال. كانوا بحال ماشي بحال. حنا المقارنة حسمت. دونك غادي ندوزو لا تروازيام الكاتريام كومباريزون. عندنا شحال لي كلاس؟ عندنا هنا 4 كلاس وهنا 4 كلاس. غنقارنو لي مليار 7 مليار 7 مليار. غادي نقارنو لي مليون 612 مليون 126 مليون. دونك شكون اللي كبير؟ 612. c'est-à-dire que هاد لو نومبر est supérieur على هاد لو نومبر. بغض النظر على شنو هنا. هادو كانوا كبارين على بعضياتهم ولا صغارين، لا يهم. علاش؟ لان مادام واحد العدد في لي 100000 كبير على هذا، دونك واخا يكونوا في لي ميل اي لي زونيتي دايزو بشي حاجه سي با يعني على الاعداد الكبيره هي اللي كتحسم المقارنه. هذا هو اللي بغينا نقولوا. دونك غادي ندوزو ليكزيرسيس نيميرو 10 كومبليت لو طابلو. دونك عندنا هنا دي نومبر وغادي نحددوا لو شيفر دي زونيتي دي مليون. شكون هو لو شيفر دي زونيتي دي مليون؟ يعني وحدات الملايين. وحدات الملايين. اذا غادي نحددوه بواحد اللون مغاير. اذا هذا الفصل هذا سي لا كلاس ديال لي زونيتي، هذه ديال لي ميليي،
هذه هي وحدات الملايين. هذا هو الشيفر اللي كيمثل لي زونيتي دو مليون. شكون هو لو شيفر هنا اللي كيمثل؟ هو 6. هنا هو 0. هنا هو 1. دونك هادو هما لي شيفر دي زونيتي دي مليون. حيت كيكون هو في المرتبة 7. إلا حيدتي 6 كيجي في 7 كلاس. هو الرقم 7 في الترتيب إلا بغينا نرقموه. هو الأول في لا كلاس ديال لي مليون. دونك هنايا 3، هنا 6، هنا 0، هنا 1. لو نومبر دو مليون. هنا خصنا نفرقو بين لو نومبر و لو شيفر. لو نومبر ماشي هو لو شيفر. لو شيفر كناخدو غير واحد الرقم، بينما لو نومبر هو داك لو شيفر اي تو سكي بريسيد، كل حاجه كتجي قبل منه. اذا دابا مثلا هنايا لو نومبر دو شيفر، لو نومبر دو مليون كيساوي لو شيفر دي مليون. علاش؟ لان هذا ما مقبل منه والو. هنايا عندنا لو شيفر دي مليون دي زونيتي هو 6، ولكن لو نومبر دو مليون سي 56. هنا لو شيفر دي مليون 0، ولكن لو نومبر دي مليون 420. هنا لو شيفر دي مليون 1، ولكن لو نومبر دو مليون 5071. دونك فوالا غادي ندوزو دونك هنايا الا بغينا نفهمو لو نومبر دي مليون كنبداو من هنا ونرجعو للور. دونك هذا هو المقصود. دونك من لو شيفر ونرجع للور. دونك هكذا باش تعقلوا على لو نومبر، عدد الملايين. هذا الشيفر ديال الملايين يعني رقم الملايين. دونك شيفر بالعربية هي رقم، و نومبر هي عدد. On passe à l'exercice numéro 11. Range les nombres suivants dans l'ordre croissant. L'ordre croissant, c'est-à-dire حنا غاديين وحنا كنزيدو، c'est-à-dire أن 2 4 6 غادي نديرو 5 ديال الرموز. فوالا. دونك بروميير دي شوز غادي نقارنو شحال عندنا د لي كلاس. عندنا هنا 3 كلاس، هنا 2 كلاس. إذن هذا عنده 3 كلاس، هذا 2 كلاس، هذا 3 كلاس، هذا 3 كلاس، هذا 3 كلاس، هذا 3 كلاس. إذن شكون الصغير؟ اللي فيه 2 كلاس. دونك هذا أصغر. علاش؟ لأن اللي فيه أقل عدد لي كلاس وأقل عدد لي شيفر هو الصغير. دونك هنا بلا ما نشوف أنا ندخل في المقارنة ديال الأرقام، غادي نجي ندير هنا 873364، حيت هذا لو بلي بوتي ونشطب عليه. هادو تقادو على مستوى لي كلاس. عندنا 3 كلاس 3 كلاس 3 كلاس 3 كلاس 3 كلاس. غادي نجي نقارن الكلاس الكبيرة اللي هي لي مليون. غادي نقارن هادي مع هادي مع هادي مع هادي مع هادي. إلا تقادو وكانوا عندي بحال فشي اونتر دو نومبر، غادي ندوز لا كلاس ديال لي مليون لي ميليي. دونك هنايا شكون هو لو بلي بوتي في هاد لي لونا دابا؟ دونك عندنا 8 9 6 72 152. دونك اللي صغير هو 6، سكيفي ان هذا العدد هو لو بلي بوتي فيهم. دونك غادي نكتبو 6000 اولا 6 مليون 821 004. دونك هذا كلاصيناه. شكون اللي من بعدو؟ 8 مليون. اذا 8 د المليون 326000. دونك كيجي من بعدو 9 مليون 175 281. دونك احنا كلاصينا هذا، بقاو لينا هادو. دونك هذا صغر من هذا، لو بلي غرون هو هذا. اذا هنا غتجي 72 931 521، واكبر هذه الاعداد 152 721 1000. Donc on passe à l'exercice 12. Range les nombres suivants dans l'ordre décroissant. هنايا رونجينا كرواسون سيتادير تزايديا، هنا ديكرواسون سيتادير تناقصيا، غاديين وكنقصو. إذا عندنا شحال لي نومبر؟ 1 2 3 4 5 6، سيتادير غادي نبداو بالكبير وحنا كنرتبو.
دونك غادي نديرو نفس الشيء بحال قبيله. غنشوفو لو نومبر دو كلاس. دونك شحال عندنا د لي كلاس في كل نومبر؟ عندنا هنا 3 كلاس 3 كلاس 2 كلاس. دونك هنا 2 كلاس، هنا 3، هنا 3، هنا 3 كلاس 3 كلاس 3 كلاس. اذا هذا بحيث فيه 2 كلاس سي لو بلي بوتي. اذا غادي نحيدوه من نقصوه علينا من لا كومباريزون نحطوه هنا. دونك 4000 ou bien 444404. اذا دابا غادي نمشيو لهادو اللي فيهم 3 كلاس وغادي نقارنوا لا كلاس ديال لي مليون كما قبيله. دونك الكلاس ديال المليون هنا عندنا فيها 4، هنا 44، هنا عندنا 40، هنا 44، هنا 44. اذا هنا شنو كنلاحظوا ثلاثه د لي نومبر تشابهوا على مستوى لا كلاس ديال لي مليون. اذا هادو غادي نقارنوهم على مستوى لا كلاس ديال لي ميليي، ولكن غنقارنوا هادو اللي دونك هذا غادي يكون هو الاصغر. اذا غادي يجي هنا، حنا حذفناه من المقارنه، غادي يجي من بعد منه هذا في الصغار، حيت هذا لو بلي بوتي. 44 كبيره، هادو هما الكبار بثلاثه، غادي نخليهم حتى للتالي نقارنوهم. دونك هنا 40440 044. دونك هذا حنا قارناه، بقاو لينا هادو اللي فيهم 44. غادي ندوزو نقارنوهم على مستوى لي ميليي، نشوفو كل كلاس شنو فيها. دونك على مستوى لي ميليي عندنا هنا 4، اذا هذا لو بلي بوتي. هنا 400 وهنا 440، اذا 440 هو الكبير ومن بعد منه هذا وعاد هذا، اذا هذا لو بوتي. اذا 44 مليون 4404. ثم هذا 44 مليون 400 1444. ثم 44 44 مليون 440 444. Donc voilà, c'est ça la méthode. دابا انا كنعطيكم لا ميثود دو pour comparer، باش دائما لا كومباريزون ما تتعبش، حيت هي كتبغي شويه ديال لا بريسيزيون. اذا غادي نمشيو l'exercice numéro 13. Écris un chiffre. إذا غادي نكتبو un chiffre. 200 de mille. 200 de mille. 3 dizaines de mille. Donc 200 de mille يعني 200 ألف. 200 ألف. 3 dizaines de mille. 3 dizaines يعني 30000. 3 dizaines de mille يعني 10 ديال 3 د العشرات من الآلاف، يعني هي هادي. دونك غادي نمشيو لا كيسيون سويفونت. ajoute au nombre 352813 2 centaines de mille 3 dizaines de mille 5 dizaines puis écrit en chiffres le nombre obtenu. دونك غادي نكتبو بعدا هاد لو نومبر. دونك هنا 352 813. دابا هنايا باش نجاوبو على هاد لا كيسيون غادي ناجوتيو، غنضيفو 200 دو ميل. 200 فينا هما لي سونتين دو ميل؟ لي سونتين دو ميل هما هادو. شحال غادي نزيدو عليهم؟ غادي نزيدو عليهم جوج، 2. 3 ديزين دو ميل. فينا هي لا ديزين دو ميل؟ لا ديزين دو ميل هي 5. شحال غادي نزيدو عليها؟ غادي نزيدو عليها 3 plus. Puis écrit donc 2000 et 5 dizaines. فينا هو لو شيفر ديال لي ديزين. لو شيفر دي ديزين هو هذا، هو 1. غادي نزيدو عليه شحال قالوا لينا؟ 5. دونك غادي نزيدو ليه 5. دونك 5 بلس 5. وهنا غادي نحصلو على واحد لو نومبر. دونك هذا ما زدنا عليه والو، غيبقى تيل كيلي. لي ديزين زدنا عليهم 5 غيوليو 6. هنا هذا كيبقى هو، هنا كذلك هذا. هنا 5 ديزين 2000 زدنا عليها 3 غتولي 8. وهنا 3 سنتين 2000 زدنا عليها 2 غتعطينا 5. دونك هكذا
on a obtenu le nombre demandé. Donc, غادي نمشيو l'exercice 14 avec ces chiffres. Écris le plus petit nombre de 8 chiffres. إذا قالوا لي 8 chiffres. إذا هنا غادي نحط 8 chiffres يعني غنحطها 3 غنخلي شويه د ليسباس هاد 3 اخرين وغنخلي شويه د ليسباس وغندير جوج. إذا عندي شحال لي كلاس؟ عندي 3 كلاس. هادي لا بروميير كلاس، هادي لا دوزيام كلاس، وهادي لا تروازيام كلاس. إذا باش أنا نحصل على لو بلو غرو بوتي نومبر دو، إذا هنا خصني ندير أصغر شيفر. شكون هو أصغر شيفر عندي هنا؟ هو 2. هنا غادي تجي 2. هنا غادي ندير لي موراه هو 3. هنا 4 وغادي نستعمل، قالوا لي في الاخر خصك تستعمل لو شيفر مره واحده ما تعاودوش. اذا هذا استعملناه، هذا استعملناه، استعملنا 4. دونك دابا 5. كاينه 6 غنديرو 6. كاينه 7. كاينه 8. كاينه 9. دونك هذا هو. اذا هنا عندنا اصلا 8. فوالا. دونك هذا هو اصغر نومبر غنحصلوا عليه. الا بدلنا غير شيفر بار ان اوتر شيفر غادي نحصلوا على ان نومبر كبر منه. مثلا غنرجعوا 9 هنا و8 هنا. هنا غتعطينا 98. هنا غتكون 9 متقادين هما على هذا الشيء. لو اننا نبدلوا غير هادو بجوج غتعطي 98. 98 راه كبيره على 89. وكذلك بالنسبه لباقي لي نومبر. دونك هنا لا ميم شوز، خصنا لو بلي غرون نومبر. اذا غنقلبوا الامور، غنحطوا هنا 9 8 7 6 5 4 3 2. دونك هذا هو لو بلي غرون نومبر. دونك غادي نمشيو l'exercice 15. Les savants ont montré que la Terre existe depuis environ 4 milliards 600 millions d'ans. إذن الأرض متواجدة تقريبا قبل 4 ملايير و600 مليون عام. Et que sa superficie وكذلك المساحة نتاعها 510 millions 101 000 kilomètres carrés. Écris ces deux chiffres en lettres. إذا هنا هاد الشيء غادي نكتبوه بلا لتر. إذا فاش كنبغيو نكتبو اون لتر، دابا غنكتبو هذا اون لتر، كنبداو من هنا. إذا كنبداو من الأرقام من لا كلاس الكبيرة. إذا شنو غنقولو؟ 4 مليار 4 مليار. وهنايا غادي ندوزو لا كلاس الأخرى. شنو غنقولو؟ دونك 600 مليون. 600 millions. دونك هذا لو بروميي. هذا بالنسبة للأرض والتواجد نتاعها. غادي ندوزو لو دوزيام نومبر نكتبوه عاوتاني. غادي نبداو عاوتاني بهاد لا كلاس الكبيرة. دونك 510 millions. 510 millions. Donc 100. D'abord غندوزو les milliers. Donc on a 101 milliers. 101 000. 101 000. دونك فوالا. هنايا في الحق ما خصناش نديرو ديزاس، حتى هادي ربما ما خصناش نديرو ديزاس، ولكن سي با غراف بالنسبه لينا. دونك فوالا سي لا فان دو هاد لا سيونس كونسيرنون لا باج 14 لي نومبر لي ميليي اي لي ميليار. لا réussite en mathématiques de la 6e année d'enseignement primaire.